اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم من كان منهم ميتا فانزل على قبره الشهادة والرحمات. اللهم افسح له في قبره مد بصره، واجمعنا به في دارك ورحمتك من غير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر. اللهم انصر اخواتنا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر اخواتنا المجاهدين في العراق. اللهم انصر اخواتنا المجاهدين في الشيشان وفي أفغانستان وفي سوريا وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.